المشاهدون الأكارم، سعدتم أوقاتنا أينما كنتم بكل خير، وكل عام وأنتم بألف خير مناسبة العام الجديد. نشرة الأخبار نقدمها لكم من الفضائية الإريترية، نستهلها كالعادة بأهم وأبرز العناوين. فخامة الرئيس أفريقيا يبعث برقية التهنئة بمناسبة العام الجديد. صوت الجماهير الإريترية تحتفل بالذكرى 45 لتأسيسها مع طلاب مدرسة أبرهة بهتة. توسع الخدمات التعليمية في مديرية فرو. قوات حفظ السلام في مالي تنهي مهمتها وتسلم آخر معسكراتها للسلطات. بيونغ يانغ تعتزم إطلاق أقمار تجسس وتستبعد المصالحة مع سول. وقطارات يوروستار تستأنف رحلاتها غداة تعطلها بسبب فيضانات. أهلا بكم إلى تفاصيل النشرة. بعث فخامة الرئيس سياس أفورقي برقية تهنئة بمناسبة العام الجديد، وفيما يلي كامل محتوى النص. رسالة العام الجديد: التهنئة الطيبة للشعب الإريتري في الداخل والخارج بحلول العام الجديد عام 2024. كان عام 2023 إقليميا ودوليا عاما مليئا بالكوارث الطبيعية والأزمات والنزاعات المسلحة، سواء كانت طبيعية أم من صنع الإنسان. وفي هذه البيئة المليئة بالأزمات حافظ الشعب الإريتري على انسجامه ووحدته واستقراره، وأمن سلامه وسيادته، وأثبت كما هو الحال دائما إرثه القوي من التصدي والانتصار في جميع المجالات. وأعبر عن أمنياتي الطيبة بأن يكون عام 2024 عاما تتحقق فيه التنمية المستدامة والتقدم الملموس. عام سعيد وعيد ميلاد مجيد. النصر للجماهير. احتفلت إذاعة صوت الجماهير الإريترية اليوم 31 من ديسمبر بالذكرى السنوية 45 لتأسيسها مع طلاب مدرسة أبرهة بهتة للمكفوفين. وتحدث المدير العام لقسم الإذاعة بوزارة الإعلام السيد قرماي برهة في الحفل الذي تخلل العديد من الفعاليات. تحدث عن مراحل تطور إذاعة صوت الجماهير الإريترية كمصدر المعلومات الحقيقية والتحديات التي تخطتها ودورها الكبير في انتصار الكفاح المسلح للشعب الإريتري ومساهمتها في إعمار البلاد. وقدم شكره لكل المساهمين في تنظيم الحفل. وذكر مدير مدرسة أبرهة بهتة للمكفوفين الأستاذ جرزجير جبريسوس أن إنشاء إذاعة صوت الجماهير الإريترية كان بشرى سارة ونجاح للشعب الإريتري. وقال إن اختيار مدرستهم لعكس فعاليات الاحتفال بالذكرى 45 لإذاعة صوت الجماهير يبرز علاقتها القوية بالمكفوفين وله أهمية كبيرة. وقد روى أحد صحفيي صوت الجماهير الإريترية المخضرمين السيد أسمرام هبت مريم روى قصة صوت الجماهير الإريترية وتأثيرها على الشعب والمقاتل، وجهود العدو لإسكاتها وتدميرها، ومهارات الفنيين في ذلك الوقت. وبهذه المناسبة شاهد المشاركون أنشطة الطباعة بطريقة برايل في مدرسة أبرهة بهتة للمكفوفين. تأسست إذاعة صوت الجماهير الإريترية في الأول من يناير لعام 1979. أوضح مسؤول مدارس مديرية فرو الأستاذ إسماعيل علي أن جهود حملة تعزيز العملية التعليمية في المديرية أحدثت تغيرات كبيرة على أرض الواقع. وقال إن عدد المدارس ارتفع بنسبة 33% في الفترة من العام 2014 إلى عام 2023، منها 3 مدارس ابتدائية وروضة أطفال واحدة شيدتا بوسائل حديثة. وأشار إلى زيادة عدد الطلاب أيضا بنسبة 38% خلال السنوات العشر الماضية. وذكر أن عدم تجمع القرى يعد من المشاكل الرئيسية التي تؤثر سلبا على العملية التعليمية، حيث يتم تدريس الأطفال الذين فاتهم التعليم في العمر النظامي ضمن برامج عريوت للحاق برفاقهم. وحول برنامج تعليم الكبار أوضح عدم وجود من لم يمحي أميته في مناطق التجمع، داعيا للدفع بتجمع القرى.
توجد في مديرية فرع 11 روضة أطفال و24 مدرسة ابتدائية و10 مدارس متوسطة ومدرسة ثانوية واحدة. وجهت وزارة الزراعة دعوة للمزارعين في الإقليم الأوسط لاستخدام وسيلة زراعة الخطوط لزيادة الإنتاج. وأوضح كبير خبراء الوزارة السيد بخرسين هبتة في التدريب الذي نظم في النقاط الزراعية لمديريتي أسمر وقال نفحي يومي 28 و29 من ديسمبر، أوضح أن زراعة الخطوط تسهم في رفع المحصول بنسبة 80% مقارنة بزراعة النثر. وذكر أن هدف مدرسة المزارعين في حقول المزارعين ستمكن المزارعين من فهم الأمراض والآفات في حقولهم إلى جانب رفع الإنتاج. ودعا ممثل قسم الزراعة والأراضي في الإقليم الأوسط السيد أسراد حيل المزارعين بمراقبة الوضع الزراعي عبر تسيير دوريات منتظمة لحماية محاصيلهم من الأمراض والآفات واتباع إرشادات الكادر الزراعي. وألقيت في المناسبة محاضرات حول فوائد المناحل الحديثة وكيفية صناعتها ورعاية النحل. كرمت مدرسة إبراهيم سلطان الثانوية في مديرية قالا نفحي بالإقليم الأوسط 28 من طلابها المتفوقين أعضاء الدفعة 35 للخدمة الوطنية. الطلاب الحاصلون على التكريم حققوا نقاط عالية في امتحان الشهادة الوطنية للعام الدراسي 2022-2023 وسجلوا ما بين إلى 3 إلى 4 نقاط كاملة. ومن بين الطلاب المكرمين حصل 6 على 4 نقاط كاملة. وفي الحفل الذي أقيم يوم 30 من ديسمبر هنأ مدير المدرسة الأستاذ مليون سمعون الطلاب المميزين وأولياء أمورهم ومعلميهم داعيا للحفاظ على التفوق التعليمي. ومن جانبه أوضح مسؤول الخدمات التعليمية في مديرية قالا نفحي الأستاذ دانيال سلمون ومسؤول وحدة المدارس الثانوية الأستاذ يوهانس سلمون أن المعلمين هم رسل التغيير والمدارس هي أماكن التغيير، موصيين الطلاب المتفوقين لتقوية الجهد بهدف الوصول إلى المبتغى. فاصل قصير من ثم نعود لمتابعة الأنباء على الصعيد العالمي. أهلا بكم. على الصعيد العالمي، ومن المقرر أن تنهي قوات حفظ السلام التابعة للأمم المتحدة انسحابها من مالي اليوم الأحد بعد مهمة استمرت عقدا من الزمن. وسلمت بعثة الأمم المتحدة في مالي مينوسما رسميا إلى السلطات الوطنية أحد آخر معسكراتها في مدينة تمبكتو الكبيرة شمال البلاد. وكانت مواقع مينوسما في غاو وتمبكتو آخر المعسكرات التي لم يتم تسليمها لأنه كان من المقرر تصفية مهمة البعثة فيها بعد الأول من يناير مع تسليم قطع المعدات المتبقية إلى السلطات وإنهاء العقود القائمة. وسرعت البعثة انسحابها النهائي من تمبكتو في ظل الوضع الأمني بهذه المنطقة المعرضة لهجمات الجماعات المسلحة. وفي يونيو الماضي طالب العسكريون الذين استولوا على السلطة في باماكو عام 2020 بالرحيل الفوري لقوات مينوسما المنتشرة منذ العام 2013 في هذا البلد الذي يواجه أزمة عميقة متعددة الأبعاد. قالت كوريا الشمالية أنها تعتزم إطلاق 3 أقمار صناعية إضافية للاستطلاع العسكري عام 2024، مشيرة إلى أن ذلك يعد أحد أهداف سياستها للعام المقبل من أجل تعزيز قدرات الجيش ومراقبة قوات العدو. وذكرت وكالة الأنباء المركزية الكوريا الشمالية في تقرير أنه بناء على تجربة إطلاق وتشغيل أول قمر صناعي للاستطلاع بنجاح عام 2023 تم الإعلان عن مهمة إطلاق 3 أقمار استطلاع إضافية عام 2024، وذلك لتعزيز تطوير علوم وتكنولوجيا الفضاء بقوة. وتقول بيونغ يانغ إنها أطلقت بنجاح أول قمر صناعي للتجسس العسكري في 21 من نوفمبر، وبثت صورا لوزارة الدفاع البنتاغون والبيت الأبيض الأمريكيين وقواعد عسكرية أمريكية ومناطق محددة في كوريا الجنوبية.
وفي سياق متصل استبعد الزعيم الكوري الشمالي كيم جون أون أي مصالحة مع الجارة الجنوبية، وقال إن الرغبة في المصالحة أو إعادة التوحيد مع كوريا الجنوبية خطأ كبيرا. قالت يوروستار إن قطاراتها ستستأنف حركتها العادية بعد أن كانت ألغيت كل رحلات قطارات يوروستار من لندن وإليها بسبب فيضانات في سكك حديد في جنوب إنجلترا عرقلت سفر نحو 30 ألف راكب عشية الاحتفالات بحلول رأس السنة. وفي وقت سابق أوضحت شركة يوروستار على موقعها الإلكتروني أنه بسبب فيضان في نفق على الخط الفائق السرعة قرب لندن اضطررنا إلى إلغاء كل رحلات القطارات على الخط من لندن وإليها. وتضمن بيان الشركة أن رحلات 41 قطارا ألغيت في المجموع، وينعكس هذا الإلغاء على نحو 30 ألف راكب علقوا في لندن أو باريس أو بروكسل أو أمستردام. الخبر الأخير في هذه النشرة: استقبلت مدينة أوكلاند في نيوزيلاند العام الجديد 2024 بعرض للألعاب النارية وسط ابتهاج المتفرجين الذين حضروا للاحتفال بقدوم العام الجديد. ووفقا لتقرير تجمع الآلاف في برج سكاي تاور في أوكلاند نيوزيلاند، وهي أول مدينة كبرى في العالم تحتفل بالعام الجديد. وبدأ العد التنازلي على قاعدة البرج بإطلاق عرض الألعاب النارية المبهر. وتعتبر نيوزيلندا هي أول الدول المحتفلة بقدوم العام الجديد 2024، وتليها في الترتيب أستراليا، والتي تعرف بعروض الألعاب النارية الضخمة والمبهرة التي تقام في مدينة سيدني. نختم نشرة هذه الفترة مشاهدينا الأكارم بالتذكير بأهم العناوين. فخامة الرئيس أفورقي يبعث برقية التهنئة بمناسبة العام الجديد. صوت الجماهير الإريترية تحتفل بالذكرى 45 لتأسيسها مع طلاب مدرسة أبرهة بهتة. توسع الخدمات التعليمية في مديرية فورو. قوات حفظ السلام في مالي تنهي مهمتها وتسلم آخر معسكراتها للسلطات. بيونغ يانغ تعتزم إطلاق أقمار تجسس وتستبعد المصالحة مع سول. وقطارات يوروستار تستأنف رحلاتها غداة تعطلها بسبب فيضانات. سادتي سيداتي، هكذا نكون قد وصلنا وإياكم إلى نهاية نشرة هذا المساء، وكل عام وأنتم بألف خير مناسبة العام الجديد، ودمتم في أمان الله.